يمكن بتفكرني نسيانتك، ما بحاكيك أبدا ولا بجرب اتصل أو حتى ببعت رسالة، ما بحاول أتواصل معك ولا بأي طريقة، بس بتعرف كل يوم بفتح صفحتك بشوفك شو عم تنشر، بشوفك عم تعلق وعشو عم تحط like، بشوف كل شي بخصك، وكل يوم بشوف آخر ظهور إلك على الواتس، بشوفك فاتح بالساعات، يا ترى مع مين عم يحكي؟ كتير بسأل حالي هالسؤال، إنه ما خطر لك ولا مرة تسأل عني؟ معقول ما خطرت عبالك؟ حتى على الفايبر بنتظر لشوفك متصل حتى أطمن إنك وصلت على البيت، يمكن وقتها بقدر نام. على فكرة كل يوم بستناك وما بنام قبل ما أطمن عنك، بدون ما أحكي ولا حرف بطمن عنك من بعيد، وكل يوم ما بنام إلا ودموعي على المخدة. كل يوم بحترق لما أفكر إنك لغيري، ولو إنك بعمرك ما كنت إلي، بس صدقني من قلبي بحبك.